مرحبا، شلونكم؟ أتمنى تكونون كلكم بخير. اليوم إن شاء الله راح أعرفكم على أبليكيشن جديد فكرته وايد حلوة ويركز على عربات الطعام أو الفود تراكس. التطبيق هو تراكس تراك، وهو مقدم من شركة تسويق بحرينية هدفها أنها تساهم في خدمة المجتمع، تدعم عربات الطعام خصوصا البحرينيين اللي يشتغلون في عربات الطعام. أصحاب العربات يقدرون يسجلون بشكل مجاني في هاي التطبيق، وأيضا أنتوا تقدرون تحملونه بشكل مجاني، لأن هدفه أنه يخدمكم ويكون حلقة وصل بين أصحاب المشاريع وبينكم. بعد ما تحملون التطبيق، هاي بتكون الصفحة الرئيسية. في شغلة وايد حبيتها إن مقسمين العربات حسب نوع الأكل اللي يقدمونه. نضغط فيو أول، تشوفوا مني مقسمين بشكل مرتب، فلو انتو خاطركم في شيء معين تقدرون بكل سهولة تحصلون العربات. مثلا آيس كريم، شوفوا يطلعون لكم العربات اللي يوفرون آيس كريم. مثلا إذا أنتم تبون تروحون Q&K تضغطون عليه مثل ما تشوفون باللون الأحمر مسكر حاليا، وأيضا موجود الدايركشن، رقم التواصل والمنيو بشكل واضح. وفي نقطة بعد حبيتها أن تقدرون تبحثون عن الفود تراكس حسب موقعكم، تضغطون على هاي الزر ويطلع لكم أقرب عربات الطعام لكم. وفي شغلة ثانية بعد، تقدرون تسوون لكم قائمة بيور فيفورت فود تراكس وترجعون لها وقت ما حبيتوا. وأيضا التطبيق يوفر معلومات عن الفعاليات اللي توفر فيها عدد كبير من عربات الطعام. مثل ما تشوفون هنا عندنا The Food Trucks District، شوفوا تطلع لكم هاي الصفحة فيها كل المعلومات بخصوص هاي الفعالية، الوقت، التاريخ والمكان وكل شيء، وأيضا العربات المشاركة. بمجرد ما تحملون الابلكيشن تقدرون تعرفون كل شيء متعلق بالفود تراكس، مثلا اماكن تواجدهم بحكم انهم احيانا يبدلون مكانهم. ثاني شغله تقدرون تعرفون اوقات العمل، لان احيانا تروحون وتتعنون مكان معين ويطلعون صاكين، فهم they will update اوقات العمل في هاي الابلكيشن، وانتم تقدرون بكل سهوله تشوفون اذا فاتحين او لا. وباذن الله في المستقبل راح يكون عندهم خدمه الدليفري، فراح يسهل عليكم الابلكيشن وينفعكم اكثر واكثر. فوايد انصحكم تحملونه، خصوصا الحين مع هاي الاجواء الحلوه وفي فعاليات واماكن تجمع عربات الطعام، فوايد راح يكون حلو انكم تجربون مختلف العربات، وراح يكون وايد اسهل هالشيء اذا عندكم ابلكيشن تراكس تراك.